شوفوا معايا الثريدة كيفاه، كل حبة وحدها ما شاء الله، كل حبة وحدها، ما كانش هذه لاصقة في بعضها. السلام عليكم، مرحبا بكم على قناة حكيم فود. كما راكم تشوفوا اليوم عندنا الثريدة، باش نديروا الثريدة ولا التريدة، كل واحد كيف يسميها. اليوم نستعملوا النوعية هذه شكروها لي بزاف. bon هي ماهيش راح تعوض كيما اللي مخدومة في الدار، بصح نجربوها ونشوفوا واش تعطينا ان شاء الله. هاي تابعوا معنا الوصفة. bon هنا نتكلوا على ربي، بسم الله. نحطوا شوية زيت، شوية برك، نزيدوا له شوية زبدة ولا شوية سمن، كل واحد واش يحب. voilà كيف هكا، خليهم يتحلوا مليح. هذا هنايا نجيبو الدجاج نتاعنا ولا اللحم ولا كل واحد كيفاش يحب. هذا كيف هكا، نقليو الدجاج نتاعنا مليح. هذا كاين اللي يحب يديرو غير بالدجاج، كاين اللي يحب يخلط كيما انا نحب نخلط اللحم والدجاج، كل واحد وكيف، كل ما كيما نقولوا كل مقدور ومقدور، فهمتوا؟ مو الشرط لازم تجي فيها بزاف اللحم ولا يكون مقدور ومقدورو. voilà خليوها تقلى مليح ومن بعد نرجعوا لها. bon لهنا من بعد ما تقلى معنا مليح اللحم، خاوتي البنه راه في التقليه، كل ما تقلي مليح اللحم نتاعك وكما نقولوا les ingrédients اخرين كما الطماطم والبصل نتاعك، كل ما الماكلة تاعك والمرقه تاعك تجي بنينه على الاخر. هنا ها درك هناك من بعد نتقلى مليح نجيبو البصل نتاعنا نحطوه. voilà كيف هكا، حبه بصله كبيرة كما نقولوا، حركوها. والله الريحة اللي طالعه ما نحكي لكمش. voilà كيف هكا، خليوها الجبال معاها شوية ومن بعد نكملوا لها حاجات اخرين. خليو البصل يذبل شوية ونرجعوا. bon هنا تقلى معنا البصل شوية، نزيدوا له حبه طماطم مسرك سكرفجه. voilà كيف هكا، نجيبو نحطو شوية ملح، هذه حسب الرغبة، نحطو فلفل اكحل، ونحطو مغرفه كبيرة نتاع فلفل حمار ولا فلفل عكري. voilà نزيدو معاها 3 سنات نتاع ثوم، ونزيدو معاها مغرفه كبيرة نتاع طماطم مصبره. voilà ونكملوها بالحمص اللي كنا déjà بيتناه. voilà نحطوه لهنا ونخلطو كل شيء. voilà في الوقت هذا اللي تتقلى معنا الصوص نتاعنا، نروحو نحضرو الثريده نتاعنا ونشوفو الطريقة تاعها كيفاش. bon كما قلنا في بداية الفيديو باش نستعملوا النوعية هذه نتاع الثريده، انا اول مرة نجربها ما نكذبش عليكم، نجربوها مع بعضنا ونشوفوا كيفاش هي تبان مليحة. voilà نحطوا كمية نتاع الثريده نتاعنا، ما شاء الله هي كما راكم تشوفوا فيها حبتها كل حبه وحدها ما شاء الله. voilà واش نحتاجو؟ نحتاجو كمية نتاع زيت، الثريده تحب بزاف نتاع الزيت، ونجيو نفركوها كما نقولوا. حاولوا نسيسوها شوية برك، راكم تعرفوا الثريده شوية fragile. كيف هكا نحاولوا ندخلوا الزيت هذاك الكل. voilà كيف هكا. bon هنا كما راكم تشوفوا من بعد ما تقلى معنا مليح نجيو نمرقوه. voilà نديرو له كمية مليحة نتاع ماء، خاطر الماء هذاك من بعد الكل نحتاجو منه déjà الوقت اللي نفورو فيه الثريده تاعنا باش نسقيو به. voilà نديرو تحريكه خفيفة هاك. ونرجعوا. نكملوا الثريده تاعنا من هنا. Bon، هنا نجيبو الكسكاس نتاعنا، ندهنوه حتى هو بشوية نتاع زيت هكا، voilà، باش نضمنو انه الثريده تاعنا ما تلصقناش برك. Voilà، كيف هكا شوية برك. من بعد نجيبو الثريده تاعنا باش نفوروها التفويره الاولى نتاعها. Voilà، هنا نسينا مغرفه تاع راس حانوت، نزيدو له شوية راس حانوت ونخليه يكمل. Bon، هنا كما قلنا نجيبو الثريده تاعنا ونحطوها دير التفويره الاولى تاعها كما راكم تشوفوا هنا هكا، ونخليوها تفور التفويره الاولى ومن بعد نحيوها. شوف، هي de préférence ديما لازم كيما نقولوا فوروا فوق المرقه تاعها باش حتى les saveurs donc اللي يخرجوا من اللحم نتاعنا ولا وكل كيما نقولوا يلصقوا في الثريده نتاعنا، وزيد كيما نقولوا تزيد تولي بنينه خير من انك ديرها بالماء برك. فهمت كيفاش l'astuce؟ Bon، هنا كي بدات تغلي معنا المرقه تاعنا نجيو نحيو 3 ولا 4 louches نحتاجوهم من بعد. Voilà، هذوما من بعد باش نشربوا بيهم الثريده نتاعنا، ما نشربوهاش بالماء، نشربوها بالصوص خير. Voilà، bon، هنا من بعد ما فرطنا التفويره الاولى نجيبوها. Voilà، نحيوها هنا. Bon، نجيو نحلوها هكا. Voilà، من بعد نمرقوها هكا، نشربوها شوية. Voilà، كما راكم تشوفوا هكا، ونجيو نحركوها غير بشوية. Voilà، ونخليوها حكاية درج من زمان حتى تشرب الصوص هذيك تاعها، ونعاودو نرجعو نفوروها التفويره ثانية، ما نحركوهاش بزاف باش ما تلصقناش. Voilà، كيف هكا بزايد، ونخليوها ترتاح. Bon، هنا نزيدو التفويره الثانية كيف كيف، من بعد ما شربت الصوص نتاعنا الكل. Voilà، نحطوها الكل هنا. هنا في التفويره الثانية كيف كيف نعاودو نفس الطريقة اللي درناها في التفويره الاولانية. نجيو هنا نحلوها ونعاودو نسقيوها كيما المرة الاولانية. Voilà، كي تسقيها بالمرقه خير من انك تسقيها بالماء، تشرب الماء تولي الطعمه تاعها ما هياش. Préférence على الاقل هكا بالمرقه. Voilà، حركوهاش بزاف، juste شوية برك هكا باش نظنوا انها المرقه كل مستنى الثريده نتاعنا. Voilà، ونرجعو نخليوها ترتاح حتى تشرب الصوص نتاعها. هنا نجيو نحيو الدجاج نتاعنا. Voilà، ونحطوه يتحمر. Bon، هنا خاوتي التفويره الاخرى هذه هي. Voilà، نحطوها هنا كيف هكا. لهنا نزيدو لها tranche نتاع زبدة. ما شاء الله طلعت معنا روعه. هنا نجيو نجمروها، c'est bon. نحط شوية برك خلوط هنا، من بعد نجيبو الثريده تاعنا ونحطوها. Voilà، كيف هكا. ما شاء الله الثريده كل حبه وحدها، كل حبه وحدها ما شاء الله. النوعية متاع الثريده ظهرت مليحة. انا personnellement عجبتني بزاف. دركا juste نجمروها، نحطوها كيف هكا، voilà، نحطوها هنا، ونجيبو الصوص نتاعنا ونسقيوها. voilà هكا. juste ما نحركوهاش برك بزاف، نحركوهاش، خليوها على راحتها. voilà، ونتقابلوا في صحن التقديم.